شوفوا، انا من البكري نحب ريبيكا وزدت حبيتها. من البكري نحبها، وعلاش؟ parce que كنت كي كنت نشوف فيها، كنت نشوف فيها انسانه تهضر الحق، تهضر الصح، تجي مع الصح، ما عمرها شوف ما تتصنعش، كيما في الواقع كيما في المواقع. ريبيكا انسانه هكاك دايره، كلمة الصح تقال، تقولها. برافو عليك ريبيكا، تي انسانه والله ماشي question كي هضرتي الصح، قلتي لا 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 للعنف ضد المراة، وهضرتي لا كذا، وزدتي هضرتي الصح، هضرتي واش كاين في الواقع. يعني برافو عليك، انت انسانه صح فحله ونحبك، نموت عليك. وانت انسانه ما تحبسيش تركبي الموجه كيما شي ناس، ما يقول لك انت لك شابو حبيبه. كما قالوا يا اختي ريبيكا، رانا في حمام واحد، كيس لي ونكيس لك، كاع كيسنا ظهر بعضنا وكاع طيحنا الدود على بالنا واش كاين. سما ما كلا طيحوا علينا في المواقع باللي نتوما jamais و jamais و jamais و jamais. parce que وانا علاه انا حاجة اللي غاضتني، كيحبوا يدوروا الغاش عليا بلي انا راني d'accord الراجل يضرب، وانا ضربت وانا ما كنتش d'accord. بصح وشني، ما تجيش تلعبيها لنا باللي comme si زعما بلي انني حابة وتحبوا تدوروا الناس وكاع درتوا الصف وكاع. ما لا اربحي نعطي لك العصير. نتوما عايشين في الذل، نتوما اللي في الصح تاعكم عايشين في الذل، ونعرفوكم وشفناكم وعلى بالنا كيف عايشين. alors ما تلعبوهاش فوق اللازم، قولوا حنا ثانيك عايشين كيما نتوما وعايشين في الذل ورانا كاع نحسوا بك ملكه ولا للعنف، parce que حنا رانا عايشينها في الواقع. قولوها، طيحوش خشان في المواقع. واللي راه يقول الحلقة تسجلت من قبل، الحلقة تسجلت من قبل وما كناش كامل عليك يا لاله وما نباليش وشنو على انطلقت دوكا. بالك رانا في الميدان وعلى بالنا وشن كان قادر. هاد الحلقة ما كانتش حتنطلق كاع دوك، على بالي وعلى بالي ما كانتش حتطلق دوكا. بصح وشنو، لقيتو موضوع، هضرنا déjà على هذا الموضوع، ومادام راه يضرب في les réseaux sociaux راه نطلقوا هذيك الحلقة باش تمشي لنا غاية. انا جابوا لي الخبر وعلى بالي ها ها خلينا دوك ما نكشفوش الناس يتلعب معاكم. mais انا باش نطاكي انسان على بالي واش كاين تحته، واللي قال عليه ستوت وفيه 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 ما كذبش، parce que انايا سمعت بودني سمعت. معليش، يعطيكم الصحه، انا نيتي اللي تربح. نحبكم، نموت عليكم، الناس اللي تحبني نموت عليها. voilà، وانا هكا دايرة انسان ما نسكت، وعلى بالي علاه ما نسكت، كي نسمع ونشوف وعلى بالي واش كاين، c'est pour ça ما نسكتش نكلاشي، sinon مانيش مهبوله انا ندنا للناس.